أهلا بكم مشاهدينا إلى النقاش المغاربي، موعدكم الأسبوعي الذي نعود فيه بالتحليل والتفصيل على أبرز المواضيع التي شغلت الرأي العام هذا الأسبوع. ويشارك معي في برنامج الليلة السادة إسماعيل دبش، الأستاذ في العلوم السياسية والعلاقات الدولية. سيد إسماعيل دبش، أهلا بك. سعيد بوجودنا معك مرة أخرى. مرحبا. معي أيضا في الاستوديو سيد يوسف شهاب، الأستاذ في العلوم الجيوسياسية والتنمية الدولية في جامعة باريس 13. سيد يوسف مرحبا. مساء الخير دنيا. معي أيضا في الاستوديو السيد محمد البشير ولد الساس، الأستاذ المختص بالقانون في جامعة ستراسبور ورئيس مركز كفاءات في باريس. سيد ولد الساس مرحبا. مرحبا بك، أسعد الله مساءكم. شكرا. نبدأ هذا النقاش من هذه القمة التي هدفت إلى حشد الدعم المالي لقوة G5 لمكافحة الإرهاب في الساحل. هذه القوة المكونة من جيوش موريتانيا وتشاد وبوركينا فاسو ومالي والنيجر. قمة عقدت في باريس كي تدعم هذه القوة لبدء عملياتها المشتركة في المنطقة. الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أعلن في هذا الإطار أن السعودية والإمارات قدمتا مساعدة مالية بقيمة 130 مليون يورو، ما يعادل تقريبا نصف التمويل الذي تحتاجه هذه القوة حسب التقديرات الفرنسية، وهو 250 مليون يورو. فهل تنجح هذه القوة في المهام الموكلة إليها؟ هل التمويل كاف؟ وهل القوات المشاركة مدربة بما فيه الكفاية لخوض حرب في منطقة صعبة التضاريس؟ ولماذا تبقى الجزائر خارج هذه القوة مع أن الرئيس الفرنسي دعاها وبقوة للمشاركة فيها؟ سيد إسماعيل دبش، أبدأ معك ربما الحديث عن هذا الموضوع. أولا، مسألة التمويل، هل هذه الوعود التي تلقتها هذه القوة لتمويلها كافية بنظرك؟ قطعا لا. لأن الموضوع هو مش قضية تمويل، لكن تمويل مهم جدا. لا، يبدو لي أننا لازم نحدد الإشكال. ما هو إشكال موجود في الساحل الإفريقي؟ الساحل الإفريقي وجد الحل وتم في الجزائر وفي مالي، وكل الفرقاء اتفقوا على أن يوقفوا الحرب ويتفاوضوا مع الحكومة على أساس تنمية شمال مالي. وتم توقيع الاتفاق في الجزائر عام 2015، وبدأ التجسيد الفعلي ميدانيا لذلك. للأسف الشديد أن الدول هذه هذا التجسيد، يعني الآن أستاذ، الدول التي أشرت إليها هي التي أن موضوع G5 أسسته الجزائر في 2010. معنى الجزائر هي المبادر الأول في 2010 في تم الرصد. وشكلت الجزائر مع الدول موريتانيا والنيجر ومالي 75,000 جندي لحماية الحدود وتأمين ومحاربة الإرهاب في المنطقة. وبدأ العمل لإيجاد الحل النهائي. أنا يبدو لي أن موضوع G5 الآن، أنا كنت في ندوة دولية الآن في انستيتي فرنسي دي رولاسيون انترناسيونال هنا في باريس، وناقشوا الموضوع، ولكن ما ناقشوش بالجدية الكافية التي يمكن أن ترقى لمستوى إيجاد حل سياسي. ما هي الإشكالية الحقيقية برأيك؟ الجزائر لها 3000، عندها حدود مع موريتانيا 463 كيلومتر، عندها حدود مع مالي 1376، عندها حدود مع النيجر 956. هل يمكن أبدا، هل يمكن للدولة بهذه الحدود أن لا تكون هي الفاعل الأساسي؟ الرئيس الفرنسي للمشاركة، لكن الجزائر متحفظة. الجزائر هي التي دعت هذه الدول للدخول مع الجزائر في صار تسوية. لماذا يدعوها؟ لأن الموجودة يا أستاذة، أنا نعطيك الفكرة الأساسية. طيب. والله موجودة. تفضل. ما هو مفهوم عند الأفارقة وما هو مفهوم عند الإفريقيين في هذه الدول المعنية؟ أنهم لا يريدون عودة الاستعمار من جديد في المنطقة. وبالتالي منظور وجود الدول الغربية بصفة عامة هناك هو استعمار جديد، وبالتالي هناك تصور آخر للجزائر حتى تتفادى ذلك. هذه الدول الذي نسمي لها جيوش ليست لها جيوش. 250 مليون تشكل الجيش أبدا، قطعا لا. موريتانيا لا تستطيع حماية حدودها. الجيش التشادي مثلا لا، جيش موريتاني، جيش التشادي، يعني هناك جيوش هذه موريتانيا عندها حدود 2000 كيلومتر مع مالي. طيب سيد البشير ولد الساس، هذا كلام غير دقيق والشواهد تفنده تماما. يعني دعونا نكون واقعيين. أولا وقبل كل شيء أريد أن أطمئن طبعا بطبيعة الحال الجزائر دورها لا يمكن غير دقيق يعني القول بأن الجيش الموريتاني لم يستطع من حماية حدودها في كيلومتر تتحمم تماما. يجب عدم الاستعلاء على موريتانيا. هذه
هذه أريد أن أقولها أخي، تمهل قليلا. يعني انتهى وقت التعالي. لا دعونا نكون واقعيين. دعونا نناقش هذا الأمر. خلينا نكون واقعيين ونناقش بهدوء. بطبيعة الحال أنا من المعزين والمقدرين للجزائر، ومن المعزين والمقدرين طبعا للمغرب، من المعزين والمقدرين لكل الشعوب والدول التي تقدر الآخر ولا تستعلي عليه. موريتانيا دورها دور محوري في المنطقة لعدة اعتبارات. أولا، موريتانيا هي الواجهة البحرية الوحيدة للدول الخمس. الأربعة الأخرى ستروف أنكلافي، يعني محصورة في الأرض. الجيش الموريتاني يتمتع بما يمكن أن نسميه إن كومبيتانس ديستينكتيف. تحدثت عن التضاريس. الجيش الوحيد في المنطقة الذي يعرف خبايا المجابات الكبرى ووعورة الأراضي في المنطقة هو الجيش الموريتاني، ولا أحد يمكن أن يزايد على الجيش الموريتاني في من هذه الناحية. طيب، من حتى الجزائر تعترف بذلك، وحتى لا أقوله. كان أتكلم بشكل عام. دعنا نناقش هذا الأمر بهدوء. مع مالي لا يمكن لها أن تراقب وحدها حدودها، واتفقت مع الجزائر. بهدوء. الجزائر هي اللي كونت على الراس والعين، على الراس والعين، على الراس والعين. بس خلونا من الشوفينية هذه ينبغي أن ننتهي حتى تهدأ النفوس من هذا الجانب. أتدخل بهدوء وأشكرك على إعطائي الكلمة. أنا أعتقد أن مشكل مكافحة الإرهاب هو مشكل جديد بدأت تتعامل معه فرنسا بلوجيسيال جديد. دخلت فرنسا في عملية برخان في منطقة مالي، وبدأت تعترف بأنها غير قادرة على استمرار مكافحة الإرهاب في منطقة تقريبا تعادل 20% من مساحة القارة الإفريقية. هذا من جهة. من جهة أخرى بدأت فرنسا اليوم تحاول سياسة إعادة توطين الأمن الجيوسياسي في المنطقة إلى من يهمه الشأن، وفرنسا سينحصر دورها في التغطية الجوية، الجسر الجوي، اللوجستيكي والاستخباراتي والقوات الخاصة. أما فرنسا لا تريد أن لجيوشها أن يسقطوا فوق تراب بوركينا فاسو أو تشاد أو إلى غير ذلك. تريد أن توكل هذه المهمة للجيوش الخبيرة بالأرض، ليس فقط الجيوش. دعونا نتحدث أيضا عن جوانب استراتيجية أخرى. فقط نقطة واحدة يا أخي، وأن خاصية الإرهاب أنها ليست حرب جيش ضد جيش، فحرب الإرهاب هي حرب من نوع خاص تتحكم في أكثر التكنولوجيا والاستخبارات من البشر، وبالتالي هذا لا يمس بعرض جاهزة لوجستيا. ولا أعتقد شخصيا، وأشاطر رأي زميلي الجزائر، لا أعتقد أن هناك الدول الخمس على الأقل أنها في إمكانها يعني استيعاب خطر الإرهاب بالتكوين الجيش الذي هو جيش قديم، يعني جيش وطني. يعني هذه الجيوش غير مجهزة في الوقت لا أعتقد أنها مجهزة ولا مكونة لمكافحة خطر جديد اسمه الإرهاب. حتى فرنسا اعترفت يمكن ربما دول لها قوة وتجربة كبيرة كالجزائر وكالمغرب ربما، أما أعتقد أن موريتانيا قادرة على حماية حدودها، ولكن لا أنصحها أن تغامر في منطقة الساحل. هذه مغامرة بالنسبة لبعض الدول. أنا أعتقد أن موريتانيا تغامر بجيوشها في منطقة. موريتانيا ليست في قدراتها العسكرية الساتليت، الاستخبارات، الطائرات العسكرية، الطائرات المروحية، يعني هذه هي الإمكانيات اليوم التي يحارب بها الإرهاب، ليس بالجيوش على الأرض. فرنسا ربما الولايات المتحدة ستمد هذه القوة بالمعلومات الاستخباراتية بالدعم اللوجستي، وهذا قد يساعدها على المضي قدما في حربها. دعيني أقول لك شيئا، أن الإشكالية أولا ليست فقط الإرهاب، الإشكالية هي كسب ولاء المجتمعات والأهالي في منطقة الساحل، مما يعني معرفة دقيقة بالميكانيزميات والمحركات الداخلية لشعوب المنطقة. وأعتقد أن موريتانيا على 3 أصعدة لها ما يؤهلها لكي تلعب دورا محوريا في المنطقة. أولا على الصعيد الأمني والعسكري كما ذكرت آنفا، حتى المراقبين الدوليين يعني شهدوا بأن الجيش الموريتاني يتمتع بكفاءة تميزه عن الآخرين نتيجة لتراكمات خبرة بتضاريس المنطقة وعورة المنطقة الممتدة من حوض تاودني غربا إلى حوض بحيرة تشاد شرقا. ثم إن أجهزة الاستعلامات والمخابرات الموريتانية نتيجة أيضا للالتصاق
بتطلعات الأهالي في منطقة الساحل، ونتيجة للنوع من الانسجام السوسيولوجي بين هذه الشعوب الخمسة. وهذا عامل مميز للشعب الموريتاني مقارنة بإخوتنا في الجزائر وبإخوتنا في المغرب، وأننا نحن الموريتانيين لدينا التصاق بالأحاسيس الشعبية، حتى لا أقول الشعبوية والجماهيرية، لشعوب الساحل أكثر من الآخرين. وضعيني أضيف نقطة أخيرة، وهي أن المشايخ الروحيين، الارتباطات الروحية، الارتباطات المرابطاتية إن شئت، يعني العلمية والفقهية، بعلماء موريتانيا وبفقهاء موريتانيا، لها دور أيضا لا يستهان هذا به، على صعيد آخر لأن هناك ثلاث استراتيجيات: استراتيجية عسكرية، استراتيجية ثقافية، واستراتيجية مجتمعية. استراتيجية مجتمعية علاقة بالدين، وبالتالي يا رجل ما عندوش علاقة. هذا موضوع آخر، هذا موضوع آخر لن ندخل فيه هذه الليلة. هذا من نزع بذور التطرف، لن ندخل فيه هذه الليلة. سيد إسماعيل، لماذا تأبى الجزائر أن تشارك في هذه القوة ولو على المستوى الاستخباراتي؟ هل يمكن أن تقدم الجزائر دعمها بطريقة استخباراتية لهذه القوة، وهي الخبيرة في مجال الإرهاب وفي مجال محاربة الإرهاب؟ أنا عندي كتاب خرج على الساحل الإفريقي، وبالتالي أنا عندي معطيات في الميدان يعني. طيب. أول من الخطأ ونحن نستفيد من هذه المعطيات ومن رأي السيد محمد البشير البساس ورأي أن فرنسا غير السيد موجودة في شمال مالي، في كيدال وغيرها. فرنسا تدخلت عسكريا في 2013 وموجودة عسكريا هناك. وكما قال صديقي يوسف الآن، أن فرنسا الآن لا تريد أن تبقى هناك، ولكن البديل ما هو؟ أنها تريد أن يكون الجيوش بالنيابة عن فرنسا، وهذا هو الشيء غير جيد. يفترض على الدول الإقليمية يعني بالنيابة عن فرنسا أم من أجل هذه الدول؟ يعني هناك اتجاه حسب ما قال وزير الخارجية الجزائري عبد القادر مسهل، ربما هناك آلاف المقاتلين العائدين من أراضي سوريا والعراق سيتركزون في منطقة الساحل وقد يشكلون خطرا إرهابيا جديدا. على الاتفاق الجزائري، الاتفاق الذي تم في الجزائر في 2015 في مالي، حبر على ورق هذا الاتفاق واضح. نعم واضح. طيب. واضح. التنمية المحلية لشمال مالي، ربط الشمال شمال مالي بالجنوب مالي بباماكو، تخصيص نصف مليار دولار لتواجد. واليوم طيب لماذا لم يتم تطبيق هذا الاتفاق؟ بدأ التطبيق. الجزائر دفعت 100 مليون دولار، غير كي بعد ما عندهاش أسبوعين ثلاثة بدأ التطبيق. المشكل وين؟ كل ما تكون هناك تطبيق تدخل اختراقات، سواء إقليمية كما نشوف السعودية الآن دول الخليج، أو دولية مثل دول سأعود إلى هذه نقطة دول الخليج مهمة جدا. لكن لم تجبني على سؤالي. دور الجزائر، هل يمكن أن تشارك وتلبي دعوة فرنسا بطريقة أو بأخرى؟ يعني الرئيس الفرنسي كررها أكثر من مرة. يجب الفهم الجزائر مرحب بها. الجزائر لا تتدخل عسكريا، ليس فقط كعقيدة. التدخل استخباراتيا طيب. لا، هذا موضوع آخر. لكن كيف دولة ما تتدخل ما تراقبش حدودها؟ الجزائر عندها 3000 كيلومتر، لابد تستعمل جميع الطرق ما تحمي حدودها، ما فيها استعلامات، وخاصة الاستعلامات. لا، المشكلة مش هنا يا أستاذ. أنا راني قاعد نقول لك بالنسبة لي الجزائر، أفهم الفكرة هذه بها تفهموا موقف الجزائر. الجزائر لا تتدخل عسكريا ليس فقط بسبب عقيدة، لأن التدخلات العسكرية أثبتت إلى الأزمات وإلى الإرهاب، ما حدث في ليبيا، ما حدث في العراق، ما حدث في مالي. إذا اعتقادي بأن الجزائر لهذا تتحفظ من قوات إفريقية، ربما غدوة باسم الإرهاب يحاربوا في شمال مالي، وغدوة يجوا باسم الإرهاب يحاربوا في ليبيا، طيب. غدوة باسم الإرهاب ممكن يجوا حتى الجنوب الجزائري. إذا أنا اعتقادي أن المنظور الإقليمي هو وهذا ربما هذا يزيد من أهمية هذه القوة. يعني هذه المعطيات التي تحدثت عنها تزيد من أهمية هذه القوة لمحاربة الإرهاب. من الجيساك تكونت الجزائر قلت هذا الموضوع في بداية النقاش. ولهذا نقول لكم انا يبدو لي الانسان لما يحلل استراتيجيا بمعطيات، ما يحللش بالعاطفه. انصار الدين نتكلموا عليهم اللي متهمين الارهابيين، 99% ليسوا ارهابيين، 99% فيهم عناصر متطرفه، لكن حركه الازوات نفسي كلهم اتفقوا وقالوا نحن على استعداد لمحاربه الارهاب بالجزائر، ومضوا الاتفاقيه في مالي. لكن هذا الاتفاق لم يطبق بسبب الاختراقات الإقليمية. طيب سيد محمد بشير الدساسي يجب أن يتكلم. 100 مليون دولار. سأعود إلى هذه النقطة
ما يهمنا هو المستقبل وليس الماضي. وما يتعلق بالمستقبل لا أحد يمكن أن يزايد على الدور المحوري والمحوري جدا للدولة الموريتانية التي أثبتت كفاءتها من مؤسسيا. لا لحظة نستمع إليه حقي أن يعبر عن رأيه. نعم ماذا يضرك يعني ماذا يضرك لو قلت أنا بأن موريتانيا دولة محورية؟ هذا يزعج كل ضيف من ضيوف النقاش يعبر عن رأيه. أرجوك سيد إسماعيل لا تقاطع. أولا هذا الدور المحوري تجلى في عدة أمور. أولا بشهادة حتى معنيين مباشرين من الفاعلين السياسيين بالمنطقة بأن الجيش الموريتاني لم يؤمن فقط حدوده، وهذا الشيء عادي وطبيعي من حيث السيادة، وإنما أيضا بذل جهودا أساسية ومحورية في تأمين شمال مالي ومنطقة أزواد لعدة أمور كما ذكرت آنفا. لكن أنا أريد أن أقول أن الجديد في الأمر ما يتعلق بدخول بعض الدول العربية والخليجية أساسا، هذا من شأنه أن يزيد. هذه نقطة مهمة. يعني هناك من يقول أن السعودية والإمارات تسعيان ربما لتوسيع نفوذهما إلى هذه المنطقة. لم أكمل لك النقطة. في ليبيا ولا سوريا واليمن يسعون إلى يكمل فكرته ثم سأعطي الكلمة للسيد. حبذا أن نتذكر دائما أن الساحل يحتاج إلى 3 رابعات أساسية متكاملة ومتداخلة فيما بينها، وأن لا نركز كل جهودنا على الاستراتيجية الدفاعية الأمنية. هناك أيضا الاستراتيجية التحصينية، لذلك تحدثت عن الدور الموريتاني في الأمر. وموريتانيا لها تجربة في الحوار الديني وفي نزع أو محاولة نزع تحدثنا عن هذه التطرف. لا على الرأس والعين، على الرأس والعين. حتى ننتقل بالنقاش إلى محور آخر، لا نبقى على نفس المحاور، ننتقل إلى محور آخر. فهمتي؟ فهناك أيضا الاستراتيجية الثالثة حتى أكمل الفكرة. أنا قلت العسكرية والأمنية ينبغي أن لا فوكاليزي إنيكمان بعد ذلك الاستراتيجية التنموية والاستراتيجية التحسينية، وينبغي الاستفادة من تراكمات التجربة الموريتانية في هذا المجال والتجربة من دور المشايخ الروحيين في موريتانيا. تمويل السعودية والإمارات لهذه القوة كيف نفهمه؟ لماذا السعودية والإمارات تتدخلان في تمويل هذه القوة؟ ما هو هدفهما؟ لأن السعودية تمارس منطق أنها تتهم قطر بأنها هي التي تمول الإرهاب، وهذه فرصة لن تعوض للسعودية لكي تضع على الطاولة مئات الملايين اليورو لكي تقول أنا أكافح الإرهاب، وذلك لهدف استراتيجي واحد، وهو إعادة توازن في الشرق الأوسط بين هيمنة إيران والسنيين من جهة، ثم أنها أيضا تدافع عن مذهبها الوهابي الذي تريد أن تقول أنه مذهب ديني وليس إرهابي، وبالتالي أن تبعد شبهات التطرف عن المذهب الوهابي تماما. وأن الفرصة سانحة لهذه المنطقة كما تفضلت وقلت أنها السعودية تريد أن تتجذر في هذه المنطقة التي فيها تيارين متناقضين، يعني تغلغل الإسلام التيجاني المالكي الصوفي، وفي نفس الوقت بدأت تتخلى عن الصبغة الوهابية قليلا مع سلمان، مع الأمير سلمان بدأت الأمور تتجدد. ولكن هي تريد شراء ذمة وجهها، وجي 5 هي الفرصة السانحة لذلك، ووضعت على الطاولة تقريبا. لهذا قلت بأنه يجب العمل على الرابعة التحسينية. الرابعة التحسينية مهمة. بل ما الخطر الاعتقاد بأن السعودية تفكير بسيط، دولة مثل السعودية في خلال 6 دقائق تنهي الوهابية. لا هذا موضوع آخر. هذا موضوع قال بأنها تحاول إبعاد الشبهات المتطرفة السلفية عن المذهب الوهابي. جماعة النصرة في سوريا كدعم في السعودية وهم إرهابيين. لا على فري على لماذا تريد الإمارات تبتعد عن المنطقة؟ شمال أفريقيا تبتعد عن المنطقة وتترك للدول المنطقة. نختم في هذه الجملة، نختم النقاش في هذا الموضوع. ننتقل إلى تذكير بأبرز عناوين الأخبار. السفير الروسي في ليبيا يقول إن بلاده مستعدة للبدء في رفع حظر السلاح عن ليبيا شرط تشكيل جيش ليبي موحد. السفير الروسي قال أيضا إن موسكو مستعدة للتعاون مع واشنطن لحل الأزمة الليبية. ألمانيا تدعم تونس ب 34 مليون يورو لتأمين حدودها مع ليبيا بغية وقف تهريب الأسلحة ومنع دخول الإرهابيين إليها. الحكومة الموريتانية تصادق في اجتماع طارئ اليوم على اتخاذ إجراءات صارمة مطلع يناير المقبل من أجل
أو من أجل تغيير العملة الوطنية الوجية. عودة إلى النقاش المغاربي مشاهدينا، نواصل نقاشنا بالحديث عن الجزائر وعن الشارع الطلابي في منطقة القبائل الذي دخل في حالة غليان، والسبب قرار برلماني رفض مقترحا تقدم به حزب العمال الجزائري لترقية وتعميم تدريس اللغة الأمازيغية. المظاهرات الطلابية خرجت بشكل هادئ في غالبيتها العظمى من تيزي وزو مرورا ببجاية وصولا إلى باتنا والبويرة، لكن الاحتجاجات تحولت إلى قطع للطريق السيار في البويرة وأعمال شغب أدت إلى إغلاق الحرم الجامعي في هذه الولاية. الحكومة من جهتها أكدت أنها ماضية في ترقية الأمازيغية. سي الهاشمي عصاد الأمين العام للمحافظة السامية للغة الأمازيغية دعا إلى إبعاد الأمازيغية عن التلاعب السياسي. فهل هذه الاحتجاجات الطلابية مبررة؟ وهل تراجعت الحكومة الجزائرية عن ترقية اللغة الأمازيغية؟ وإن كانت لم تتراجع، هل سخرت الحكومة الجزائرية الوسائل اللازمة بغية تحقيق هذا الهدف؟ وهل هناك أطراف سياسية تحاول فعلا ركوب الموجة والتلاعب باللغة الأمازيغية سياسيا؟ سيد إسماعيل دبش، أبدأ معك. كيف تنظر إلى هذه الاحتجاجات؟ هل هي مبررة، هذا الغليان الذي رأيناه في الشارع؟ أولا موضوع التعميم الأمازيغية هو موجود في الدستور، والأستاذ راه بجنبي من موريتانيا يفهم القانون الدستوري. معناها لما تكون مادة دستورية معناها تعميم على مستوى الوطن. وش يحتاج اللغة الأمازيغية أصبحت لغة رسمية في الجزائر منذ دستور 2016، وموجودة في جميع موجودة في أكثر من 30 ولاية، والمحلات الآن تكتب بالعربية وثم تحتها بالأمازيغية. المدارس بدأت تدرس في الأمازيغية. المشكل لكن هناك من يطالب بتعميم التدريس بشكل إجباري للغة الأمازيغية. نعم مش هم اللي يطالبوا، الدولة تطالب، الدستور يطالب، الدستور الجزائري يطالب. أما كيفية تطبيقها بالسرعة الفائقة التي تريدها هي هناك تلاعبات سياسية وراء ذلك. يعني أما الدولة تريد، لكن في نفس الوقت أحزاب السلطة ترفض هذا التعديل البرلماني الذي اقترحه اللغة الوطنية الأمازيغية اللي دسترها هي جبهة التحرير الوطني وحزب التجمع الوطني الديمقراطي والأحزاب اللي راهي الآن تتبنى في الأمازيغية كانوا ضدها في البرلمان. إذا الموضوع هذه كلها لأسباب سياسية. أسباب سياسية؟ نعم عندهم أغراض سياسية لأنهم فشلوا في الانتخابات الماضية وبدأوا يلعبون على أوراق أخرى. نعم العمال، حزب العمال وأحزاب أخرى محلية. يعني هناك أحزاب نأت بنفسها، الFFS الRCD نأى بنفسه معا. لا أحزاب أخرى، أحزاب صفة عامة، جمعيات مجتمع مدني يريدون أن يناوروا، لأن إحنا الجزائر ماشيين في مسار ديمقراطي مكثف، انتخابات تشريعية، انتخابات بلدية، بعد سنة انتخابات رئاسية. إذا هذا الغلايا السياسي خلي الناس تستغل الغلايا السياسية. أما موضوع الأمازيغية يا أستاذة، أنا شخصيا يعني ليست هناك مشكلة بالنسبة للغة الأمازيغية. لو الناس اللي هم يتظاهروا في حد ذاتهم. أنا راني أستاذ في الجامعة وعندي أصدقائي أولادهم من تيزي وزو من بجاية يجون عندي يقولوا لي حولهم لي من الأمازيغية لتخصص واحد آخر لأنهم ما حبوش يقرأوا الأمازيغية. الدولة الجزائرية ما تروحش تخرج لك الابن من البلكة. لازم نعرفوا حاجة، أنا أسحب فكرة منطقة القبائل. ما فيش القبائل موجودين في كل مكان في الجزائر، موجود في العاصمة. لا هناك منطقة 200,000. لا هناك منطقة جغرافيا اسمها منطقة القبائل في الجزائر. لا قصدي ما لازمش يقولوا القبائل موجودين في منطقة القبائل. 200,000 وهران في العاصمة، في كل مكان، نص الصحراء كل قبائل، رؤساء البلديات نصهم في الصحراء قبائل. إذا الموضوع ليس قبائلي، الموضوع ليس شاوي، الموضوع أمازيغي. الدولة تبنت ودسترت الأمازيغية كلغة وطنية. مفهوم. وعلى الجميع أن يتحمل مسؤوليته في تطبيقها. حتى أعطي الكلمة للضيوف الآخرين. السيد محمد البشير والدساس، هل هناك تلاعب سياسي وراء هذه المسألة؟ جدل شعبوي لا أكثر ولا أقل. مسألة جدل شعبوي، المسألة بت فيها من حيث الدستور الجزائري يعترف بالأمازيغية كلغة وطنية، لكن من الجميل وينبغي كلغة وطنية وعدم تطبيق. يعني هناك من يقول إن القانون العضوي لتطبيق ما جاء به الدستور لم يوقع عليه. لنكون واضحين، الذين يطالبون الآن ببعض الأمور يطالبون بفرضها، حتى كما تحدثت قبل قليل يريدون جبر الناس على تعلمها، وهذا شيء خارج عن المنطق. طيب لا، خارج عن المنطق. لما لا إن كانت لغة رسمية
أمازيغية. لا الجبر شيء. هل يمكن لأحد الآن أن يطالب بفرنسا مثلا بإجبار الكورسية على الجميع؟ اللغة ليست الكورسية لغة رسمية. لا لكنها جزء نسبي. لا ليست لغة رسمية. الأمازيغية لغة وطنية لغة رسمية، لكن اللغة الرسمية في الدستور اللغة الأمازيغية لغة رسمية. المهم هناك نوع من الاستغلال الشعبوي أكثر مما هو مطالبة حقيقية. لماذا هناك استغلال شعبوي؟ بأي هدف؟ لماذا؟ من منطق أن المسألة ظهرت أكثر أيام الانتخابات وفي المناطق التي يكون يعني لدغدغة مشاعر بعض الناس الذين يعني يعتبرون بأن هذه اللغة يعني عامل مهم لتميزهم عن الآخرين، بينما ينبغي على المغاربة بشكل عام، الجزائريين والمنطقة المغرب العربي بشكل عام، المغرب الكبير، أن تكون فخورة بثراء هويتها. فالأمازيغية جزء مسألة الهوية، وينبغي أن تكون هذه الهوية. نحن فخورون بتنوعنا العرقي واللغوي. صحيح. سيد يوسف شهاب، كنت سأبدأ كلامي ولكن الأخ تفضل ووضع على الطاولة موضوع الهوية أصبحت اليوم رهان سياسي. المغرب العربي، حتى كلمة المغرب العربي أصبح مغرب كبير وبدأنا في اتجاه آخر. أيضا بدأ يطرح مشكل الأقليات اللسانية، والأقليات اللسانية لها أجندات سياسية. أنت كنت ربما تابعت أحداث الريف بالمغرب، كانت تقريبا نفس السيناريو. أنا أعتقد أن من لا تقول بأن أحداث الريف كانت لديها أجندة سياسية، يعني كيف؟ أنا أقول وأتحمل كل مسؤوليتي حينما أقول أنها كانت لها أجندة سياسية. لم أقول أنها تخدم على المصالح الاستخبارات الأمريكية أو ما شئت، ولكن أقول بأنها يعني هو الحراك، يعني فقط حتى يعني أوازن. أتكلم عن الحراك. الحراك يقول بأن مطالبه اقتصادية مجتمعية بحتة. كان الانطلاق اقتصادي ومطالب مشروعة، العيش الكريم، كله يتفق على ذلك. ومع استمراره في الزمن بدأنا نلاحظ كما رأينا في منطقة القبائل، وأضع بين مزوجتين حتى لا أزعج صديقي، أن بدأت هناك إنشار العلم له دلالة سياسية. في أي حراك العلم له دلالة سياسية ليست ثقافية. هذا سؤال مهم. يعني في هذه المظاهرات رأينا العلم الأمازيغي فقط، لم نرى العلم الجزائري. لم يكن هناك علم جزائري واحد. لماذا؟ وهل العلم الأمازيغي هنا في هذه المظاهرات علم ثقافي أم علم سياسي؟ أنا أعتقد حسب الصورة التي رأيتها في التلفزة أنه هذه إشارات سياسية وليس إشارات ثقافية، لأن الكل يعرف بأن في الجزائر هناك أمازيغ، والكل يعرف في المغرب أن هناك أمازيغ. تعددية العرقية في المغرب العربي الكل يعرفها، ولكن حينما تأخذ رموز كالعلم أو كشعارات تخرج من طيب لماذا يزعج هذا العلم؟ بالنهاية الأمازيغ هم أصل هذه المنطقة المغاربية أصلها أمازيغ، ولكن يعني هذا هو حالة هذا شمال إفريقيا. يمكن أن نقول أنها لا تريد الأصول تتبلور مع الزمن، ولكن طبعا هناك خليط، لكن الأمازيغ جزء كبير جدا من أصل المنطقة المغاربية. هذا منسلق يا دنيا عندما تقولين أن الأصل وماذا قبل الأمازيغ وهلم جر. هذا شيء يعني هذه لعبة الشعبويين أن يقولون الأصل المغاربي أصل أمازيغي وتنتهي القصة. لكن لا يمكن أن ننفي الأصول الأمازيغية للمنطقة لا ننفيها. لكن لا نعتبرها نقطة انطلاق للتاريخ. لا يمكن أن نعتبرها حتى يكون النقاش مسموعا. حتى أكمل. أنا أعتقد أن الأنظمة في المغرب العربي تخلق من لا شيء أشياء، تخلق مشاكل لتغطية إفلاسها في معالجة قضايا أخرى ترتبط بالتنمية، بالتعليم، طيب مسألة الهوية مسألة مهمة جدا. مسألة الهوية مسألة مهمة جدا. أصبحت معولة. هل هناك أزمة هوية اليوم؟ أعتقد أن هناك أزمة هوية، وهو صراع بدأ يأخذ منحى من هي الهوية السائدة، لأن عربية المغرب أو عربية الجزائر أصبحت متجاوزة. أصبح اليوم التيار العكسي، أن هناك أمازيغية المغرب وأمازيغية الجزائر أو ربما حتى في ليبيا، وهذا هو المنعطف الخطير الذي دخل إليه المغرب العربي بكامله، حيث أنه تنحى عن المشاكل الحقيقية التي هي
يقاسمها كل الشرائح. طيب، لكن بالنسبة للبعض هذه أيضا هي مشكلة حقيقية، مسألة اللغة، مسألة الهوية. نعم. تعد مشكلة إلى جانب طبعا الاقتصاد والتنمية. فالجزائر أعتقد نعم. لا يخصها إلا أن تضع القانون العضوي، أما كل شيء تمت مسطرته واللغة أصبحت معترف بها، فلا داعي لهذا اللغط في الجزائر. فقط نوضح، كاين عربية 100% من اليمن، هي أول واحد أسس جمعية الدفاع الأمازيغية في بيتنا. ما هيش أمازيغية، عربية. راحت شافت القبائل قالت مش ملاح في وضعهم الاجتماعي والثقافي. يعني الدفاع عن اللغة، ما عن اللغة الأمازيغية لا يعني بالضرورة الانتماء إلى هذه. نسيت أقول لك يا أستاذة، الآن لو نتكلموا عن القبائل، هو بجاية 40% مش قبائل، مش 40%، يعني هناك اختلاط، هناك 60% عرب، تزوجوا 30% وهرب 200,000. إذا احنا في الجزائر، أنا نعطيك نموذج. الجزائر لا يمكن أبدا أن تلعب الورقة السياسية، لأن لا يوجد قبائل في منطقة واحدة، ولا يوجد شويه في منطقة، متواجدين في جميع الأماكن. واضح جدا، واضح جدا. كلمة أكبر المدافعين عن اللغة العربية وعن التنوع الهوياتي في المغاربة العربية هم رجال فكر من منطقة القبائل. هم فخورون باللغة العربية، لأن اللغة العربية يجب تجاوز كونها مرتبطة بعرق. اللغة العربية ليست مرتبطة بالعرق، مرتبطة بثقافة وأصول وجذور المتنوعة في هذا الفضاء. 3 دقائق فقط. يجب أن نتحدث عن المغرب وما قيل إنها بداية حقبة جديدة ونهاية عهد قديم في حزب العدالة والتنمية الحاكم، بداية حقبة رئيس الحكومة المغربية سعد الدين العثماني ومن معه من وزراء في الحكومة، ونهاية عهد بن كيران رئيس الحكومة السابق والأمين العام للحزب المنتهية ولايته. بن كيران المعروف بشعبيته أو شعبويته حسب رأي آخر، ومن معه أيضا من تيار منتقد للتحكم. انتصار إذن لتيار الاستوزار بعد انتخاب سعد الدين العثماني على رأس الأمانة العامة للحزب يوم الأحد الماضي. هذا الانتصار يحسم على ما يبدو الصراع السياسي الحامي الوطيس الذي كاد أن يشق حزب العدالة والتنمية إلى نصفين. فهل انتهى الكلام بالنسبة لبن كيران؟ سيد يوسف شهاب، هل انتهى الكلام بالنسبة لبن كيران وهو الرجل الشعبوي أيضا حسب رأي البعض؟ ولكن بشعبيته وشعبويته لقد وصل إلى سقف الزجاج أعتقد سياسيا، وبالتالي فأصبح في خبر كان يعني على المشهد السياسي. أما من حيث من الناحية الأخرى، وأن حتى غربت شمسه الفكرية، فهو غير الحزب من الداخل. غربت شمسه أم أن هناك جهات ما دفعته إلى خارج الحزب؟ يعني يقال أنه لفظ من قبل إخوانه من حزب العدالة والتنمية. أعتقد كما قلت وأن شعبويته وشعبيته أيضا بدأت تزعج الكوادر في داخل حزب العدالة والتنمية. وأريد أن أوجه فقط ملاحظة. لقد فقد السيد بن كيران أحد أهم من يحالفه، وهو الأستاذ عبد الله بها الذي توفى، الذي كان قائدا وكان يمسك الحزب، وبالتالي أصبح كان كاتم سره كما كان يقول. وبالتالي أصبح السيد بن كيران محاصر بالمستوزرين، وبن كيران وصل إلى سقف الزجاج، لأنه فعلا وصل إلى الحقيقة، وأن السياسة في المغرب لا تمارسها فقط الحكومة، ولكن هناك آليات أخرى تتجاوز السيد بن كيران وناهيك عن السيد العثماني إلى غير ذلك. وهذا ربما ما كان يحاول بن كيران أن يقول بأن هناك تحكما في البلاد، العفاريت والتماسيح كما يسميهم، وهذا أزعج سعد الدين العثماني على ما يبدو، لأنه نعم. في الحكومة الآن. نعم، أنا أعتقد ذلك. أنا أنظر للمسألة من زاوية أخرى. طيب، وهي يعني يمكن النظر للمسألة من جانب إيجابي، وهي أن الأحزاب ذات الخلفية اليمينية أو إن شئت ذات الخلفية الإسلامية في فضائنا المغاربي تبدو أكثر استعدادا، أو لنقل أكثر حظا للديمقراطية الداخلية أو لمأسسة التناوب الديمقراطي في قياداتها. هذا ما يقوله التيار العثماني، يقول بأن ما حصل هو تجسيد الديمقراطية، وهذا شيء إيجابي على العكس من الأحزاب ذات الخلفية اليسارية أو ذات الخلفية التي يبدو أن فيها التكلس والجمود البنيوي، وفاقد الشيء لا يعطيه. بما أنك أشرت للأحزاب اليسارية، هناك الشيء لا يعطيه. طيب. فلكي تكون الأحزاب قادرة على إقناع المجتمع بأنها يمكن إن وصلت إلى سدة الحكم أن تكون ديمقراطية، يجب أن تكون ديمقراطية من الداخل. وعندنا في موريتانيا بعد أيام قليلة هناك حزب تواصل الذي سيجدد أيضا قيادته، وستكون بداية حميدة في المجتمع السياسي الموريتاني. طيب، هناك من يرفض، بما أنك أشرت للأحزاب السياسية كلاسيكية جامدة، الأحزاب اليسارية هناك من يقارن
بين ما يحدث الآن في حزب العدالة والتنمية ومع ما حصل مع الاتحاد الاشتراكي المغربي عام 2002. يقال إنه بدأ بفقدان مصداقيته كحزب كان يعارض، كان ربما ينتقد السلطة أي القصر. أشاطرك تماما هذا الرأي، لأن هذا هي الحقيقة. أن حزب العدالة والتنمية وضع في مدار الحكومة لتسيير أجندة ما بعد الربيع العربي فقط، وانتهت مهمته مع امتصاص ما بعد الربيع العربي. ثانيا استفاد بنيويا، فقد مصداقيته. المهم الاستفادة بنيويا. لا هل استفاد بنيويا؟ يعني لا بالعكس، هناك من يقول انه استطاع نظم انتخابات، لكن هو الان امام تيارين يعني متساويين داخل الحزب، والبعض يحذر من انشقاق. هذا هيكليا شيء بديهي. المهم ان تمأسس الديمقراطية. نحن في العالم العربي يا جماعة بحاجة الى احزاب تمأسس للتناوب الديمقراطي، هذا ما نحتاجه. كلمة ننهي بهذا النقاش. كلمة حزب العدالة والتنمية لازم نعرفه بأنه أساسه الحركة الشعبية الديمقراطية اللي أسسها عبد الكريم الخطابي، وبالتالي أنا اعتقادي ليس إسلامي بالمفهوم اللي موجود في تونس أو موجود في أماكن أخرى. لا، ولديه مرجعية إسلامية. لا أنا أقول لك ليس مستقل عن الإخوان. صحيح مستقل عن الإخوان، لكنه لا ينفي أن لديه مرجعية إسلامية. ولهذا العناصر اللي كانت مع الخطابي ما زالت موجودة في الحزب. وقت البرنامج انتهى، وقت النقاش انتهى. شكرا لك سيد إسماعيل دبش. نرجو أن تتدمقرط الأحزاب أكثر، ونرجو أيضا. شكرا لك أيضا. عفوا سيدتي. والشكر موصول لكم مشاهدينا على متابعة هذا النقاش المغاربي. إلى اللقاء. شكرا.